السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا قصة عن الجندي العراقي في الثمانينات. الجندي يسولف لنا قصته ويقول: من صار عمري 18 سنة رحت للعسكرية، لبست بالجيش. فيقول بأثناء هاي قلت اني ما دام يعطوني راتب بالجيش خلي 70% عد اهلي و30% اخليهن مصرف الي، لان هناك كانوا يعطونهم اكل ويعطونهم ارزاق. فيقول مرت الايام ومرت الاشهر واني مدة 8 سنوات انطيهم الراتب مالي على اساس يجمعونه الي. قلت حتى منت اسرح، اتزوج، اشتري لي بيت، اكون نفسي. فهو كان ثاقب اهله كلش يعني صراحة. فليش ما يوم من الايام قبل لا يتسرح تقريبا ب6 اشهر تقريبا هيج، اجا قال لهم ارد احسب فلوسي. بس هو الغلط من عنده، المفروض يحسب فلوسه من البداية. المهم قال له يا فلوس كلهن صرفناهن على المصرف. وهو يقول انا مؤمن واصلي، يقول استغفرت ربي وعفتهم ورحت. راح حزين مقهور. تخيل واحد يعني مضيع من عمره 8 سنوات الراتب ماله كله عدهم. تخيلوا بس، تخيلوا الموقف. يقول انا ما بقي لي شي، يعني نوباني انا ما اصرف، يعطونا اكل ويعطونا شرب بالجيش، فما اصرف انا. فيقول بهالاثناء ظليت ضايج وحزين ومقهور. المهم مرت الايام، تسرح من الجيش. يقول شو جيت لاهلي، اهله شدوا وياه يقولوا له اذا ما تشتغل عماله ما تاكل. قال لهم انا فلوسي كلها انطيتكم اياهن. رغم كل هذا راح قال يلا، قال لازم اكون نفسي من جديد، وظل يشتغل عماله وياكل ويصرف على اهله ايضا. الله يساعده قصته. ليش ما يوم من الايام شلون تقول شافته غنية، شلون تقول انعجبت فيه وحبته حب صادق. فقالت له انا ساعدك وتعال اخطبني. فهو هم صدق راح وخطبها. شوف حظه سبحان الله، يعني انت ما دامك انسان صادق وتصلي وهاي الله يجيب لك الخير. المهم فيقول خطبتها وتزوجتها والحمد لله والشكر. البنية الغنية بنت غناية ورادتني، رغم ان انا فقير رادتني وتحملتني وقعدت ببيت اهلي وياي. مرت السنين، صار عنده ولد وكذا. مرت الايام، اهله شدوا ويا مرته، شدوا وياها فرش شده، الى ان يعني قام يروح للاجار، مرة يروح يقعد اجار، مرة كذا، الى ان مرته يوم من الايام قالت له ليش ما تقدم على وظيفة. فقدم على وظيفة وسبحان الله انقبل بالوظيفة، انقبل وتعين صار موظف. المهم صار عنده راتب وهاي فرح، وطبعا مرته بنت غناية مثل ما قلت لكم. بس للأسف أهلها ما ساعدوها. ليش؟ لأن قالوا لها أنت تزوجتي فقير لذلك ما نساعدك. بقت تبيع ملابس مال بالات. يقول تشتري الملابس من البالات، تجيبهن تغسلهن بالطشيت وهاي. يعني المرأة العراقية طبعا والله، يعني المرأة العراقية جد ما توصفها ما تقدر توصف حقها. تغسلهن وتبيعهن على صديقاتها على الجوارين، وتجيب بالبالات وتغسل بيهن وتبيع وتساعد رجلها. وباعت لبلبي يعني الله يساعدها. يعني الإنسان مو شرط يكون غني، أو يعني إلا أنت إذا غني ما تأخذ فقير أو كذا، لا بالعكس، الإنسان لازم تعاون ومحبة. المهم في ليش ما أهله أمه وأبوه توفوا، بس شنو أخوه
واخته الثانية اتفقوا يقسمون البيت بالنص بيت اهله وما ينطونه ورثه. تخيلوا عقب ما باقوا يعني شلون تقول اخذوا راتبه واخذوا الورث همين ماله. تخيلوا هيج بشرية ماكو. يقول حاولت ماكو، لان طابو مو عنده، حتى حاول يشتكي ما قدر ياخذ الطابو اخر فترة. يعني حتى ذاك اليوم هم يقول اخر ايامي كلش يعني تقريبا ردت اشتكي ما حصلت الطابو، سوى معاملة وخسر له تقريبا 3 ملايين وماكو فايدة. يقول ما قدرت احصل الطابو، واليومنا ما جاي يقدر يحصل الطابو مثل ما قال. المهم شباب، العبرة من هاي القصة المكافحة والعزيمة اللي خلته يحقق جزء بسيط من حياته. توظف الحمد لله وتقاعد، والله يعني شوف الله جاب له الرزق وخلاه يصير من شلون واحد يتأذى بحياته وتعب، الله بدا يعوضه الحمد لله والشكر. المهم شباب، الإنسان ما يصير ياكل حق غيره، الورث أو راتب شخص ما يصير تاخذون مثقال ذرة، هاي تعتبر حرام. فالحرام ما يدوم، الحرام يوم القيامة راح تتحاسبون عليه، اللي انتو اخذت الورث واللي انتو اخذت الراتب ماله واللي خليتوه ما يقدر حتى يكون نفسه. شنو من ضمير انتو شايلين؟ بس لو اعرف شنو من ضمير انتو شايلين كان ارتاحت. للأسف والله العظيم النفوس، يعني لا يقول لك النفوس ترى اتغيرت والنفوس لا والله نفسها. بذاك الزمن اكو نفوس طيبة، وبهذا الزمن اكو نفوس طيبة، وبنفس الوقت بجميع الازمان اكو الزين واكو المو زين. نفس الشخص نوباته تلقاه بموقف زين، نفس الشخص نوباته نفس الشخص تلقاه بموقف مو زين. يعني سبحانه مغير الاحوال. تحياتنا لكم يا حبايب قلبي، واتمنى استمتعتوا بالقصة. وطبعا الحمد لله يقول تزوجت وصار عندي اولاد 2 وتوظفت وتركتهم، ويعني لدرجة انه هو ما حاقد عليهم ابد. يقول انا ما حاقد عليهم مثقال ذرة. ويقول اخوي من تزوج نفسه اخوه اللي ماخذ ورثه هو واخته، يقول حتى جهالة ما مراوين اياهم. تخيلوا الحقد اللي واصلي له شنو من مرحلة ما يجونه مقاطعينه. حتى جهالة ما شايفهم. شنو ذولا من بشر؟ شنو انتو من بشر؟ شنو بس قلولي انتو شنو من بشر؟ يعني قصتنا لهذا اليوم يعني قصة يا شباب كلش حزينة وكلش مؤلمة، يعني الجد ما تتصوروها. بس الحمد لله هو انسان مؤمن يصلي ويصوم ويعرف ربه. وللعلم اخوه لا صلاة ولا صوم، ما ساجد لله ولا طرفة عين. شلون تقول بحياته كلها ما مصلي، ما يعرف اصلا يصلي. واحنا ما نقصد ما يصلون مو زينين، لا بالعكس احنا ما عندنا شي وياهم. بس الانسان نوباته يعني يقول لك يعني مشكلة هاي بشرة، والله مشكلة. يعني انا هسه من ظليت اسولف لكم القصة يعني جهالة ما شايفهم اخوه. شنو يا عمي اخذت ورثه ما يخالف، يعني حتى اطفالك ما تجيبهم لاخوك تقلهم يابا هذا عمكم هذا كذا، شنو هاي؟ المهم قصتنا حبايب قلبي، اتمنى استمتعتوا بيها وبيها عبر هواي. الانسان لازم ما يثق بحد. الانسان لازم مثلا من يريد يجمع فلوسه او راتبه يجمعه ببنك او شي من هذا القبيل. فالثقة الزايدة هي مشكلة، من تنغدر من اقرب الناس هاي اكبر مشكلة، خاصة اذا تنغدر من اهلك. فمع الاسف اي والله. وتحياتنا لكم حبايب قلبي، واتمنى استمتعتوا بهاي القصة. وتحياتنا لكم يا طيبين، واتمنى من عندكم اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. تحياتنا لكم، حياكم الله، مع السلامة. ان شاء الله نلتقي وياكم فيديو اخر. اهم شي تشتركون بالقناة حبايبي، اشتركوا بقناتي ودعموني لان قناتي ما بيها دعم. تحياتي لكم يا طيبين، مع السلامة.